بزاف شباب يسقسوني يقولوا لي بلي حنا نبغوا وحده هي تبغينا كيما خوهم، يعني it's pathetic. Tout d'abord, faut arrêter d'être sympa. كيما يقول لك الامريكانيين، nice guys finish last. كونك bad boy يا صاحبي، شوية رجوله. À ton avis, جولييت كانت تبغي روميو parce que كان ناس ملاح، كان macho. La deuxième étape هي انك تعيط لها ب le nom complet تاعها. Par exemple, كايدار اسماء، تروحي معايا انا وديعه مراد نتقهووا في هذيك القهوه. يا خليتي ما عندناش le même nom de famille. سبحان الله، ما عندناش le même nom de famille، j'ai pas remarqué على بالك. C'est-à-dire ما نقدرش نكونوا اخ واخت. يا عجباه، on dirait ربي راه باغينا نكونوا plus. اذا ما فهمتش وخشنت راسها، la troisième étape هي انك تجبد لها le livret de famille carrément. تبغيني كي خوك. نسرين، non، ماشي نسرين. ما لقيتش في livret de famille، ما لقيتكش والله. ما بالك رضعنا كيف كيف، بالك رضعنا كيف كيف، والله ما مانيش عاقلك، je pense pas. Comme ça elle comprend, elle comprend, we are not mucho friend.